الله يبارك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. هاي الوايد هيد. الفيديو موثق 100%. حبات آية من الجمال. هاي الظهر موجود أناثي وذكور منها. إيزابيل، أغات، براون، شكلات، ستانيات، يعني حامل أكثر وبال. صلاة النبي أحسن. هاي المطير الأخير وبالصلاة على النبي. طلع لما بتقول حبات أولهن حبة وآخرهن حبة، فعلا أولهن حبة وآخرهن حبة. وهي بنرجع نختم في أول مطيرين اللوز. أول مطيرين اللوز لا أول مطيرين اللي هن الصنوبر. طبعا البضاعة كلها صنوبر يا شباب، بس لا رجع شوي. هاي جربت زوم أنا عشان يكون كل شيء واضح. هذول اللي هن أول مطيرين إحنا صورناهم. تبارك الرحمن أجمل الخالقين. شوف الجمال، شوف الجمال، أقسم بالله حبات درجة أولى يا شباب. تبارك الرحمن. اليوم 12/10 يوم الأربعاء الساعة 3:15 عشان يكون كل شيء موفق. طبعا اتحممت الطيور. تبارك الرحمن. هاي اللي هو المطير النهائي للشيوخ والسكرباتي. شوف الحبات، شوف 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 شوف. إن الله جميل. لا ما تقرب زوم كثير. إن الله جميل يحب الجمال. شوف الحبات الصفر، شوف الصفر وكل أصفر أصفر يا صاحبي. شوف الصفر. هلا ضاين عندي أنا 3 حبات أصفر كلاسيك. 3 حبات أصفر كلاسيك. هسه بصور لكم إياهن. هاي حبة أصفر كلاسيك. هذول سعرهم طري شوي. أصفر كلاسيك خلص واضح. من دم باي. أصفر كلاسيك، حاجات مستويات عالية. تبارك الرحمن أجمل الخالقين. طلع الفيديو يعني بالرسم. اها الله ينور. هذا اللي هو الاصفر الكلاسيك. طبعا هون في حبات آية من الجمال حاملة اكثر من طفرة يا جماعة. هون حتى حبات حاملة اكثر من طفرة. حتى الايمو. طلع الايمو. هاي حبة ايمو في النص اخر عصا فوق. بتطلع الحجم وتطلع الجمال. طلع الايمو. حبة ايمو خارقة. هاي ظهرهن بالنسبة للإيمو. وبالنسبة للوايد هيد طلع الظهر كيف. الوايد هيد طبعا في مشكل حامل أكثر من طفرة. والله يبارك للكل ويرزق الكل ويحسن الجبر. طبعا البضاعة فواكه يا اخوان. لما بتقول فواكه فواكه. شوف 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 شوف. صلاة النبي. مانجا يابا. مانجا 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 مانجا. الله يبارك. هاي الستانية. هاي الستانية. هاي الستانية. فيديو موفق في الإطباق. هاي براون. ستانيات براون. هايو اللي هدا. وبراون وإيزابيل. بس. والسلام عليكم.